عندي انتراكشن وعندي ترانسلات. ده في الانترجرام ستراكشر. الفيلم دلوقتي لازم كل واحد يجي وعرفت دايما ان في تريد اوف بين الايه؟ ليميت وبين الايه؟ وبين شانل ايه؟ وشانل سيلكت. خلاص؟ زمانكم بيسالني طب ما دلوقتي في البدايه هو في بانك سيلكشن في الاول تمام؟ البانك سيلكشن في الاول دوت طب ما هو حل ايمج تمام؟ بس ده عشان اعمله فيري هاي كيو انشيت الايمج ايه اللي هيحصل؟ لوسز هتزيد تمام خلاص؟ فده بيعمل بارشل سيلكشن بارشل ريجكشن ماشي؟ بعد كده لازم احط هنا فيري هاي كيو ليه؟ عشان بعد ما نكسر الايمج بتنزل فوق الايه؟ فوق السيجنال بالظبط مش هعرف اشيلها بعد كده بينما بقيه الستاندردز اللي بره هيحصل لها ريجكشن هنا في الاول هيحصل لها ريجكشن جزء منها في الايمج ريجكت ولما تنزل هنا اهوت هل هتنزل فوق السيجنال بالظبط؟ تنزل عند فريكونسيز ثانيه فده برضه عملناها ايه؟ عمليه سيلكشن وعشان كده اتس فيري امبورتنت ان انا قبل ما ادخل على الميكسر لازم اعمل ايه؟ لازم ابقى ضامن ان انا اعمل ايه في الايمج؟ شايل الايمج تمام؟ واتفقنا ان مين اوحش حاجه في حاجه زي كده ان انا الفلترز دي كلها حاططها فين؟ بره الايه؟ بره الشيب. هو ده بحطها بره الشيب عشان الاريا يعني بتاعتها كبيره يعني ولا ايه؟ حاططها بره الشيب عشان الاريا بتاعتها كبيره مش عارف اعملها على الشيب. عشان تبقى هاي كيو لو لاس. هاي كيو لو لاس. في واحد تاني قال لك ايه دلوقتي؟ قال لك طيب مش في مشكله عندي بين ايمج سelection وبين شانل سelection هنعمل حاجه اسمها تو ستيب ايه؟ الديول اي اف ايه؟ الديول اي اف انستراكشن ماشي؟ قال لك في الاول حط الايمج ريجكت خلي الاي اف مالها كبيره شيل الايمج ماشي؟ بعد كده حط الشانل سيلكت الكيو ريكيرنس فاكتور ريلاكس بعد كده انزل تاني وحط الشانل سيلكت فلتر ايه؟ تاني يبقى انا كده حصلت بين شانل سيلكشن وبين الايه؟ الايمج. مشكله الاستراكشر ده والبنات ده انا ما حد بيستخدمه برضه ان انا طب مش الميكسر ده هيعمل لي برضه الايمج بتاعته؟ فلازم اضمن ان دوت هيشيل الايمج بتاع مين؟ بتاع الميكسر دي الميكسر التاني. المهم ده استراكشر اسمه ديور ايه؟ ديور اي اف بيحاول بيها شويه ان هو يريلاكس بين الايه؟ الايمج ريجكت والايه؟ والشانل سيلكت تمام؟ تيبيكالي بقى في السوبر هيتروداين اللي بيحصل ده شكل كده السوبر هيتروداين ريسيفر ماشي؟ اهو جينا من بره حطينا الاول باند باس فلتر عشان يعمل ايه؟ شانل سيلكشن دخلنا عليها ان ايه؟ حطينا ايه؟ ايمج ريجكشن صح؟ بس حطيت ال او عشان يعمل لي عمليه الايه؟ طلعت هنا ايه؟ شانل سيلكشن حطيت في جي اي الفي جي اي ده هدفه ان هو يعمل ايه؟ عشان يظبط لي الليفلز اللي داخله عليه دي سي تمام؟ خلاص؟ بعد كده هنا اي اف فيكتورز خلي بالك بعد كده ضربت هنا في الساين كوزاين ليه ضربت ساين كوزاين؟ اخد الاي كيو مش هقدر اطلع الاول كيو لا ده ديجيتال موديليشن تمام؟ لو كنت نزلت مره واحده للصفر ساعتها الاي انفورميشن والكيو انفورميشن مالهم؟ ضاع فلازم دايما اخد الاثنين دولت عشان اقدر اجيب الايه؟ الاي والكيو انفورميشن بتوع الديجيتال موديليشن ايه؟ سيجنال وبيطلع عندي هنا اي والكيو شانل ماشي؟ دخلت مثلا عندي ده بروجرامبل جين امبليفاير زي البي جي اي يعني تمام؟ وكان بيدخل عندي اي دي سي فالدي اس بي فده كده تيبيكالي تمام؟ شكل مين؟ سوبر هيتروداين ايه؟ وسوبر هيتروداين ايه؟ ستراكشر خلاص؟ ونسجل عشان دلوقتي هنشوف اي او كيو تانيين بنستخدمهم في حاجه ثانيه خالص بس دلوقتي الاي او كيو الموجودين دلوقتي هم هدفهم ايه؟ ان هم يطلعوا لي ديجيتال ايه؟ الديجيتال موديليشن بتاعي خلاص؟ طيب الستراكشر دوت ميزته ان هو ايه؟ السنسيتيفيتي بتاعته كويسه دي السنسيتيفيتي بتاعته كويسه لان انا خلاص عرفت افلتر السيجنال كويس قوي عرفت اخد السيجنال كويس قوي هل الايمج مستنى مشكله؟ لا هل الستاندرد سيجنال مشكله؟ لا عندي فيري لو وصف الانبوت فاهم؟ فالسنسيتيفيتي بتاعتي ايه؟ كويسه والسلكتيفيتي بتاعتي برضه كويسه ده انا عملت سelection اول شلت الايمج وبعد كده عملت الشانل ايه؟
الشام بتاعتي. مشكلتها ايه بقى؟ افضل ادخل واطلع من الشيب، يبقى الكومبلكس بتاعتها ايه؟ عالي. عندي بلوك كتيره، الباور كونسامشن بتاعتي عالي. الايمج لو معرفتش اشيلها كويس هتبقى ايه؟ مشكله. اكسترنال كومبوننتس ماشي؟ لو حبيت اغير اعملها عشان المالتي ستاندرد ريسيفرز. قرر هعرف اغير ده واغير ده؟ قرر هو نفس البلوك اكله كذا مره. بالظبط. فاهم؟ فالفلكسبيلتي فيه ما بتبقاش ايه؟ ما بتبقاش عاليه. طب دكتور واجين النهارده في التليفون بتاعكم مش هتلاقوا الكلام ده. ماشي؟ في بعض الابلكيشن عسكريه ستيل بيستخدموه. ماشي بس عامة يعني الابلكيشن العسكريه دي كان افورد ان هم يدفعوا فلوس عشان يجيبوا حاجه كويسه. لكن لما بنتكلم عن الكونسيومر ريسيفرز هدف انت بتشتري التليفون بتركز فيه ان هو يبقى ايه؟ ثمنه ايه؟ ثمنه رخيص. يعني ده كبرفورمنس احسن من اللي معانا في ممكن في برفورمانس كويس قوي. صغير مش كبير. ايه؟ صغير مش كبير. بس هنشوف لا اللي معانا النهارده ممكن تجيب برفورمانس اعلى من ده. وهشرحه ليه؟ هشرح ليه كمان شويه. طب دكتور حضرتك قلت الاي او كيو ده عشان اعمل اديشنال موديليشن بتاعي صح؟ هو مش احنا هنا في الريسيفر؟ بس نطلع في الحته دي مش المفروض ابقى موديليت ما انت في الترانسميتر بتعمل اي كيو تجمعهم على بعض وتعمل ترانسميشن. تمام. في الريسيف بقى لازم تعمل ايه؟ وبرضه بضرب في وتاخدها وبعد كده لازم تفصلها اي كيو تاني. ماشي؟ دايما قبل ما انزل الصفر لازم اضمن ان انا اكون عملت ايه؟ فصلت الاي كيو. الكلام ده خدته في الكوميونيكيشن. في بقى عندنا حاجه ظريفه قوي. قال لك مش كل شويه نطلع من شيب ندخل من شيب نطلع من شيب ندخل من شيب. هنعمل حاجه اسمها ايه؟ ايمج جاكت ايه؟ ايمج جاكت ريسيفرز. ماشي؟ هدف الايمج جاكت ريسيفرز انها تعمل ايه؟ تشيل الايمج من غير ما اتعب واحط بره اكسترنال ايه؟ اكسترنال فيوتشرز. جميل؟ طيب هنعملوها ازاي؟ نشوف شويه بس كونسبتس الاول عشان انا بشرح عليها نفهم الكونسبت بتاعها بسرعه. اول حاجه تخيل كده اهو كان عندي سيجنال اسمها ايه؟ كوزاين اوميجا سي تي. لما اجي اسمها في الفريكونسي بتطلع لي ايه؟ الكوزاين في اوميجا اسمها الفريكونسي بتطلع شكلها عامل ازاي؟ تو امبلسز. سنجل تون. يعني نمسك الكوزاين والساين. كوزاين الحاجه عامله كده صح؟ لو ده الصفر يبقى عندي سيجنال ده هرسم ريال ايماجينري. ده ريال بارت وده الايماجينري. ايه عشان الساين؟ ماشي؟ الكوزاين بيبقى عندي جزء ايه؟ بوزيتيف هنا في الريال. الكيو بتاعه ايه على الاثنين صح؟ وفي الساين بيبقى عندي ايه؟ النيجاتيف برضه الكيو بتاعه ايه كام؟ ايه على الاثنين صح؟ طب الساين؟ الساين هيبقى عندي في الساين بتساوي كام؟ واحد كام؟ جي ماينس اوميجا تي ماينس يبقى هنسميها ازاي؟ نفس الامبليتيود بس الجي الايماج هتبقى ايماجيني هو سنس اللي ده ريال وده ايه؟ وده كده ريال بارت وده كده الايماجيني بارت. ماشي؟ يبقى الساين هيبقى حاجة عاملة كده والناحية التانية حاجة عاملة ازاي؟ ماشي؟ خلاص؟ المهم بس على الساين والكوزاين نعرفهم خلاص؟ إن في الكوزاين الاثنين في نفس الاتجاه الساين بتبقى واحدة عكس الايه؟ عكس التانية محتاج ان شاء الله. طيب تعالوا بقى الكوزاين دي واعمل لها فيس شيفت بكام؟ ب 90 ماشي؟ طب الفيس شيفت ب 90 تعمل لي ايه؟ ده المفروض يديني في الاخر ساين صح؟ بس ماينس ولا بوزيتيف؟ ماينس ساين صح؟ المهم يعني الفيزرز هتبقى احنا حاجه عن المنظر ده يبقى انا عندي الكوزاين اتحولت انها تبقى ايه؟ ساين بالمنظر ده ماشي؟ which means لو انا جيت اعمل فيس شيفت ب 90 اكني عملت ده في ايه؟ اكن البوزيتيف فريكونسيز عملت فيهم ايه؟ دور
عملتهم مشيتهم كلوك وايز ماشي 90 ديجري والنيجاتيف فريكونسيز عملت ايه؟ دورتهم انتي كلوك وايز كام؟ ناقص ايه؟ ناقص 90 خلاص؟ يبقى ده بنسميه هيلبر ترانسفورم والهيلبر ترانسفورم ده ميزته ان هو بيخلي البوزيتيف فريكونسيز تتعامل بشكل والنيجاتيف فريكونسيز تتعامل بايه؟ بشكل تاني الاثنين بيلفوا 90 ديجري بس واحد بيلف كلوك وايز والتاني بيلف ايه؟ انتي كلوك وايز تمام؟ يبقى اتفقنا ان الفيس 90 شيفت ده اللي هو بيعمل روتيتنج بوزيتيف ايه؟ نيجاتيف طب لو كنت ضربت كله بجي لو جيت كده اهو خدت الساين كوزاين دي وده وراح اتضرب هنا بجي يبقى كاني عملت ايه؟ وديتهم على الريد بقى. دورت الاثنين ايه؟ انتي كلوك وايز ولو ضربتهم في ناقص جي يبقى ايه؟ كلوك وايز تمام؟ يبقى انا عندي هنا في تو اوبريشنز مهمين خلاص؟ لو خدت سيجنال وعملت عليها هيلبر ترانسفورم او عملت لها فيس شيفت ب 90 بخلي البوزيتيف والنيجاتيف فريكونسيز يتصرفوا لايه؟ العكس ولو ضربت بجي او هنا جي يبقى خليتهم هما الاثنين يتحركوا في نفس الايه؟ نفس الاتجاه ماشي؟ فبس نشوف كده كونسبت صغير عشان هنشوف ازاي هنستخدمه في الايمج بروجكشن. طب تعالوا نشوف الاكزامبل الصغير ده. عندي سيجنال اسمها اي اوف تي ماشي؟ وطلعت منها كيو اوف تي عن طريق ان انا عملت فيه شيفت بكام؟ ب 90 خلاص؟ طب هي دي كانت الاي اوف تي، الاي اوف تي كانت شكلها عامله ازاي؟ It is a real signal في البوزيتيف وفي النيجاتيف. لما اجي اجيب الكيو اوف تي هعمل ايه في السيجنال دي؟ هلف ده ناحيتي وده هيعمل ايه؟ ادي الكيو اوف تي بتاعتي. الاثنين سيجنالز دولت عندي سؤال ليك الاثنين سيجنالز دولت هل اقدر اشيل واحده واخلي واحده؟ يعني ايه؟ من دي ومن دي. اوصل لو ضربت واحده في جي او ماينس جي وجمعتهم حلو. لو ضربت دي في جي ايه اللي هيحصل؟ يلف نفس الاتجاه. يعني الاثنين هيلفوا في نفس الاتجاه يبقى الواحده هتنزل تحت والثانيه تطلع فين؟ فوق بعد كده اعمل ايه؟ اجمع اللي جنبيها فنجد فيروح بوصل فيروح لو كنت ضربت في ناقص جي كان هيحصل العكس ماشي؟ فعشان كده لو جبنا حاولنا نجيب الاي بلس جي كيو ماشي؟ انا خدت الكيو وضربتها في جي ماشي خلاص؟ عكست كل اللي عملته جمعت الاثنين خلاص؟ فقدرت احافظ على واحده والثانيه عملت فيها ايه؟ اشيلها دي بنسميها كومبلكس سيجنال عشان البوزيتيف فريكونسيز غير النيجاتيف فريكونسيز ماشي خلاص؟ ماشي؟ طيب فبالسيمبل ماثيماتيكال اللي هو الحاجه الماثيماتيكال الصغيره دي ابتدوا يفكروا ان هم يعملوا الايمج ريجكت ايه؟ فلتر عن طريق ان هم يعملوا ايه؟ هيلبرت يعملوا هيلبر ترانسفورم تمام؟ خلاص؟ وبعد كده يعملوا في الاخر يضربوا في ساين وايه؟ ساين وكوزاين سوري يعني يضربوا في جي ماشي؟ قال لك خلاص طب قال لك تعالى نشوف دي تعالى نشوف دي ماشي؟ خلاص؟ انا عندي المره دي ده شكل السبيكترم اللي جاي عندي ال او فين؟ في النص هنا خلاص؟ ماشي؟ عندي ال او في النص هنا خلاص؟ وادي السيجنال اللي انا عاوزها ودي الناحيه الثانيه هي مين؟ الايمج ودي السيجنال ودي الايه؟ الايمج ماشي؟ خلاص؟ قال لك طيب تيجي نعمل حاجه صغيره انا هضرب في ساين وهضرب فين؟ في كوزاين ماشي؟ خلاص؟ هسيبكم في البيت تعملوا الاكسرسايز بتاع ما نضرب في ساين وكوزاين، كوزاين اللي هو اي سبورت جي مش عارف اوميجا نوت تي والساين هي اي ساين جي اوميجا 2 هضرب ده في دوت مره هضرب ده في الكوزاين والساين ومره هضرب رقم في الايه؟ كوزاين والساين تعرف تعملها في البيت؟ ماشي المره اللي اتعملت عملتها انا في البيت تمام خلاص؟ لما بضرب في كوزاين خلاص؟ الاثنين الشكل بيطلعوا كده اهوت عادي السيجنال اللي هي الحمراء خلاص ماشي و سوري السوداء والحمراء هي مين؟ الايمج لما ضربت في ساين ماشي نتيجه ان في واحده في النيجاتيف سايد بتاعت ال او وواحده في البوزيتيف سايد بتاع ال او ماشي لقينا كل واحده ليها اتجاه مختلف بنفس الكونسبت الايه؟ نفس الكونسبت اللي فات عملوها في البيت هتلاقوها فيري ستريت فورورد اللي فيكم ما يعرفش يعملها هيجي يعملها لنا ايه؟ هي نيجاتيف فريكونسي بالنسبه لل او ماشي؟ خلاص؟ هتلاقي واحده
اتحركت كلوك وايز والتاني اتحركت ايه؟ انتي كلوك وايز. ماشي؟ كده اهو. فطلع عندنا بالفيز يعني بالديسكربشن دي حاجه عامل المنظر دوت. سؤالي بقى اعرف اسيب الايمج؟ اجيب الهيلب. كل اللي اعمله اجيب الايه؟ الهيلبر بتاع دوت. ولو عملت الهيلبر بتاع دوت ايه اللي هيحصل؟ دي هتلف ايه؟ يمين. كلوك وايز. ماشي؟ فالاسود ده هيبقى كده هو مع الريال اكسس والاحمر ده يبقى مع ايه؟ مع النجم. مع النيجاتيف. خلاص؟ ماشي؟ وبعد كده اعمل ايه في الاخر؟ هجمعها. اجمع الاثنين مع بعض. مظبوط؟ ها؟ وهو دوت الكونسيبت بتاع الايه؟ الايمج ريجكتين، الايمج تبقى ريجكت. ريل سيجنال خارجي صح؟ مش ها؟ اللي خارجي هيبقى ريل. هتبقى ريل. تمام؟ خلاص؟ فاللي حصل ايه دلوقتي عندي؟ اللي حصل ان انا ضربته في سهم كوزاين. ماشي؟ وبعد كده عملت ايه؟ تو باس فلتر عشان اعمل ميكس. لازم سلكت الايه؟ اللي انا عاوزه. وبعد كده رحت حاطط ايه؟ هيلبرت. ماشي؟ خلاص؟ لو جمعت هجيب السيجنال ولو طرحت هجيب مين؟ كيو. الايمج. صح؟ ماشي؟ يبقى ده شكل الايمج جاك فلتر او ايمج جاك ريسيفر ايه؟ الموجود عندنا. هل احتجت هنا اكسترنال فلترز؟ ما احتاجتش خالص ايه؟ اكسترنال فلترز. فالنهارده لما نيجي نعمله بنيجي نستخدم الابروتش دوت عشان نقدر نعمل بيه عمليه الايه؟ الايمج ايه؟ الايمج ريجكشن. خلاص؟ الاثنين دولت بنسميهم الاي كيو ميكسر. الاثنين دولت بنسميهم الايه؟ الاي كيو ايه؟ الاي كيو ميكسرز. هل دولت الاي دي اسمهم اي كيو؟ اي حاجه الفرق بينهم 90 ديجري بنسميها اي كيو. هل الاي كيو دولت بتوع الديجيتال؟ لا، هم الاي كيو دول بتوع مين؟ بتوع ايه؟ بتوع الايمج ريجكشن. خلاص؟ فلما نيجي دلوقتي نرسم الشكل ده انا مش هحط ده. ماشي؟ نرسم ميكسر. تمام؟ خلاص؟ لازم افهم الميكسر دوت عندي هو لازم يبقى ايه؟ هتقول هيتروجينيس ستراكشر. لازم يبقى اي كيو ميكسر. لازم يبقى ايمج ريجكت ميكسر. خلاص؟ ليه لازم يبقى ايمج ريجكت ميكسر؟ انا في ايمج نحط هنا ايه فلتر. هو الميكس اللي هو المالتيبليكيشن زائد زائد الفلتر اللي قبليه. هو خلاص مش الميكسر ده هو اللي عملت الفلتر. هو اللي بيشيل ايمج. ده في الجديد. ده في الجديد فاصبحت انا مش محتاج الايه؟ الايمج. يعني دكتور الاوت بتاع هارتلي هيخش بعد كده من اول الاي جي سي؟ الانبوت بتاع ايه؟ هارتلي هيخش على الاي جي سي المفروض بقى على طول؟ هيطلع من هنا اقدر ادخل على هنا على طول. لا لا بس في كام سelection. بس في كام selection. ايه؟ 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 ده اللي واخد ده؟ فالهلس فمين؟ فالاسود هيجمع مع الاسود. ايه؟ ايه؟ كيو؟ هو يقصد الاسود والاحمر اللي عكس الأسود بعض والأحمر دول عكس بعض. هيكنسلوا بعض؟ لا بس واحده السيجنال والثانيه الايمج. دي سيجنال ودي سيجنال. هما هنا مجموعين عند شايفهم الاثنين مجموعين على بعض. بس لما اجي الف واجمع هتلاقي الاحمر شايف الاحمر والاسود هو الفضل. في التايم انت بتشوف اثنين مجموعين مع بعض. خلاص؟ خليني اقول لك المنظر دوت. عندك اثنين فريكونسيز في التايم، واحد 10 كيلو والثاني 20 كيلو. لما تشوفهم هيجمعوا مع بعض ولا مش هيجمعوا مع بعض؟ مجموعين على بعض. مجموعين على بعض. جيت حطيت فلتر على ال 20 كيلو، هل تشوف ال 10؟ مش هم كانوا مجموعين مع بعض؟ ماشي؟ بس انا قدرت بعد كده اعمل ايه؟ انت شايفهم في التايم دول مجموعين على بعض، بس انت خلاص ماشي مجموعين اهو. ماشي؟ بس بعد كده لما اجي اجمع الاثنين دول مع بعض ايه اللي هيحصل؟ من الجزء الاحمر اشيل الجزء الاحمر يبقى الجزء الايه؟ الجزء الاسود. تمام؟ فاتفقنا النهارده دلوقتي ده بنسميه الهارت بيل ريجكت خلاص؟ اتفقنا النهارده دلوقتي تمام؟ بدل ما نيجي نحط اكسترنال فلتر ايه اللي هيحصل؟ هنحط وات بنقول الاي كيو ميكسر، بنسميه ساعات كومبلكس ميكسر، بنسميه ساعات ايمج ريجكت ميكسر. خلاص؟ الثلاثه دول بنسميهم حاجه واحده. خلاص؟ ماشي؟ كل اللي فيها باخد الانبوت سيجنال اضربها في ساين وايه؟ كوزاين. بعد ما كده بعديها على هيلبرت ترانسفورم. هيلبرت ترانسفورم ده ساعات بيسموه هايبرد.
ساعات بيسموه بولي فيز. ماشي، ده الامبلمنتيشن بتاعي. خلاص. وفي الاخر بعمل ايه؟ بجمع الاثنين مع بعض، فاقدر بالطريقه دي اشيل الايه؟ اشيل الايمج. هو اللي هو الهيلب ترانسفورم الدايره بتاعته بتبقى صعبه يعني؟ ما تساعدني لسه هتكلم ازاي نعملها. ما هتكلم عليها بسرعه كتير يعني. ماشي؟ طيب. اهم حاجه بقى في الاستراكشر دوت لازم اضمن ايه؟ الساين وكوزاين توتال. لازم اضمن ان الجين اللي متشاف من هنا والجين اللي متشاف من هنا ماله؟ هو بعض. قد بعض. لازم اضمن ان الديلي اللي متشاف من هنا والديلي اللي متشاف من هنا ماله؟ قد بعض. ليه؟ عشان لما اجمع في الاخر يبقى اقدر اعمل ايه؟ فول كانسليشن. صح؟ ودي بتبقى صعوبة ديزاين دوت. ماشي؟ وعشان كده دايما يهمنا خلاص البالانس بين الاي باس والايه؟ والكيو باس. والبالانس دوت سواء امبليتيود او فيز يعني ديلي. خلاص؟ امبليتيود او فيز هو اللي بيحدد في الاخر ايه؟ قد ايه من الايمج دي انا هقدر اعمل ايه؟ اعمل عمليه ايه؟ عمليه ريجكشن. خلاص قد ايه من الايمج دي انا هقدر اعمل عمليه ايه؟ عمليه ريجكشن. يبقى في الستراكشرز دي يهمنا جدا البالانس بين الاي والايه؟ الاي والكيو ميكس. خلاص؟ ماشي؟ لو بالانس ده which means ان البالانس ده بدل ما بقدر اجيب حاجه اسمها ايمج ريجكشن ريشيو بانفينيتي. يعني ايه ايمج ريجكشن ريشيو؟ فول ريجكشن. يعني اقدر اعمل فول ريجكشن ايمج. ماشي خلاص؟ ماشي اللي هو بيبقى الامبليتيود بتاع السيجنال والامبليتيود بتاع الايمج. لو الايمج بقت بصفر يبقى الايمج ريجكشن ريشيو ده هيبقى بكام؟ انفينيتي. خلاص؟ ماشي؟ طيب لو هو بيبقى انفينيتي لا بيبقى فاينايت. بيبقى فاينايت ليه؟ انا مبقاش اعمل بيرفكت ريجكشن. عشان ما اقدرش اعمل بيرفكت ايه؟ ما اقدرش اعمل بيرفكت ريجكشن. تمام؟ اللي بنقدر نجيبه تيبيكالي خلاص؟ في حدود 20 30 دي بي. خلاص؟ وفي ساعات بقى بنقعد نكالبريت كده بايدينا او بتكنيكس معينه ممكن نوصل ل 40 50 دي بي. رينج ايه؟ رينج ريجكشن. خلاص؟ طيب 90 بقى تجيبها ازاي؟ خلاص؟ اول ابروتش قال لك ايه؟ حط فوق 45 وتحت ايه؟ ناقص 45. تعملها ازاي؟ فلتر ار سي وهنا ايه؟ ماينس ار سي. طب عشان اجيب ال 45 او ناقص 45 لازم اشتغل فين؟ نفس عند الكات اوف بتاعي. عند الكات اوف بتاعه بالظبط. ماشي؟ يبقى انا لو اشتغلت في الار سي عند الكات اوف بتاعه بالظبط ده هقدر اجيب اعمل هيبر ترانسفورم. مش هقدر اعمل ترانسفورم، هقدر اعمل هيبر ترانسفورم. مشكله حاجه زي كده ايه؟ كل وقت ايه؟ زي بعض بالظبط. تكنولوجيا 3 دي بي مش مشكله، هيقلب لي الجيم بتاع 3 دي بي. لان انا مش هقدر اظبط الار والسي. الار والسي مش هيجوا بالظبط، فمش هقدر اشتغل عند الكات اوف بالظبط. اول حاجه الار سي مع البروسيس فاريشن هتفرق. ماشي، فانا هعرف اجيب 90 دي بالظبط. يبقى عملت ايه في الايمج رياكشن؟ بوظت الايمج رياكشن بتاعي. بدل 90 عرفت اجيب 89 الفرق بينهم. يبقى انا بوظت ولا ما بوظتش الايمج رياكشن؟ بوظت الايمج رياكشن. البراند لازم يبقى قليل قوي. البراند لازم يبقى قليل قوي. صح؟ كله شايف لان هنا 45 هي بالظبط في النص هنا اهو. فده احنا assuming سنجل ايه؟ سنجل فريكونسي. طيب لو الباندويث كبر هل الحته دي شايف 45؟ لا. تمام؟ فالنهارده لو استخدمت الار والسي في الهارتلي خلاص ماشي؟ الفاريشنز مع الكورسز بتبقى رهيبه جدا. تمام؟ الحاجه الثانيه انا assuming very narrow ايه؟ very narrow bandwidth. ماشي؟ في بقى تكنيك ثاني بنستخدمه حاجه اسمها بوليفيس فلترز. مش هجيب سيرتها هنا خالص. ماشي؟ البوليفيس فلترز دي هي في الاخر ار سيز. ماشي؟ بس بقدر اغطي وايدر باندويث. بقدر اغطي بيها وايدر ايه باندويث بحيث مع الفاريشنز انا دايما بغطي a very huge ايه؟ a very huge bandwidth. تمام؟ ال 45 دي بتبقى عندنا فريكونسي. الكات بتاع الفريكونسي يعني 900 بالظبط. طبعا 900.1 هذه 45 فرق. يبقى اتفقنا لحد دلوقتي اتفقنا لحد دلوقتي ان انا ممكن اعمل ايمج جاك من غير ما احط خالص اكسترنال ايه؟ اكسترنال ميكسر. هستخدم حاجه اسمها ايه؟ ايمج جاك ايه؟ ميكسر. ايمج جاك ميكسر. ايمج جاك ميكسر ده عباره عن ايه؟
هو عباره عن 2 ميكسرز، واحد بضربه في ايه؟ ساين والتاني ايه؟ كوزاين. وبعد كده بقى احط هيلبرز واجمع ايه؟ واجمع في الاخر. ماشي؟ طيب وبعد كده جينا ضربنا برضو في انذر كومبلكس ميكسر، ضربنا في ساين وكوزاين تانيين. ليه ضربت هنا في ساين وكوزاين تانيين؟ دول بتوع الديجيتال. عشان يطلع كده. طب دول ليهم اسم معين؟ يعني دول اي كيو ميكسر يعني نسمي الكود على طول اي كيو ميكسر. ماشي؟ خلاص؟ ده ممكن يسموه بيز باند ميكسرز. بحيث ان هم بس يفرقوا اي كيو بيز باند ميكسر. بيز باند يعني ايه؟ تحت خالص. عملنا ايه؟ ايمجينج. عملنا ايمجينج. خلاص؟ يبقى عندنا اتفقنا الميس ماتش بين التو بارتس هيعملوا ايه؟ هيعملوا فاينايت ايمج رياكشن. تمام؟ single stage RC solution can be used for narrow band architectures. Wide band architecture will result in great performance for the image. ماشي؟ وساعتها غالبا بيستخدموا حاجه اسمها ايه؟ polyphase ايه؟ polyphase filters. ماشي؟ بنقدر نجيب فيها wider bands. ماشي؟ والتيبكال اللي بنقدر نوصل لكام؟ 35 40 دي بي افتر كاليبريشن. لو وايدر باند معناها ان في باند يجيب لي 45 باند كبير جدا 45 جاب لي 90 يجيب لي 90. فالجيم تاني اللي انا عملها كان ريفر اركتشر. تمام؟ خلاص. ريفر اركتشر قال لك خلاص يعني الحاجه اللي اقدر اعملها بريسايز هي ريلو. فانا خلاص. ودي هيجي برضه سبارك اكسرسايز في البيت. لو ضربت هنا في ساين وكوزاين ورجعت تاني ضربت في ساين وكوزاين بالمنظر دوت ماشي هيديك نفس الفانكشناليتي. خلاص؟ ماشي هتحصل روتيشن وهيحصل ايه؟ كانسليشن للسيجنال ويبقى ايه؟ مش انا كنت عاوز اجيب 90 ديجري فيس شيفت. مين اللي يديني 90 ديجري فيس شيفت؟ واحد تبقى ساين والثاني ايه؟ كوزاين. فراح انا نضرب هنا في ايه؟ في ساين وايه؟ في ساين وكوزاين. خلاص؟ كان عندي بيفر اركتكتشر بدل ما يحط اكلير 90 ديجري فيس شيفتر او هايبر تمام او فول فيس فلتر قال لك انا هضرب برضه في انذر ساين وايه؟ انذر ساين وكوزاين. ميزه الساين والكوزاين هنا دي بتبقى انها بتبقى ايه؟ فيري ايه؟ فيري بريسايز. تمام خلاص؟ فهيبقى لي ان امبليتيود ميس ماتش موجود. خلاص؟ هو مش اصلا اللوكال اوسيلتور بيطلع حاجه وانا بعملها في الشيفت 90 لكن في بلوك بيعمل 90. ماشي ففي هنا ميس ماتش بالاثنين دول. بس الميس ماتش بالاثنين دول بيبقى اقل كتير قوي من الميس ماتش اللي انت ممكن تجيبه عن طريق ده في الاركتشر اللي فات. بس اجين يعني الكلام بتاعي فيه شويه النهارده 90 ديجري ممكن يجيب فيري اكيوريت. فالنهارده معظم الناس بتلاقيهم ان هم بيستخدموا الديزاين ده. ماشي؟ خلاص؟ الديزاين ده برضه مشهور بس هقول لكم ده بيتعمل فين بالظبط. فين الجزء ده؟ انا بقدر اجيب بريسايز ساين وكوزاين مش تبقوا عارفين. بس هقول لكم بيتعمل فين بالظبط في اخر برزنتيشن كلاس. ماشي؟ فالمهم 90 ديجري في الشيفت انا ممكن اجيبهم من فين؟ عن طريق ساين وايه؟ وكوزاين تاني. ماشي؟ المشكلة ان انا عملت ايه دلوقتي؟ انا حليت الايمج بتاع ده. لو مش انا عندي هنا ساين وكوزاين تاني فيهم ايه؟ هي كمان ايمج. فانا هنا لازم اخلي من السكندري ايمج بتاع مين؟ بتاع ده. فمشكلة الاركتكتشر دوت السكندري ايمج بتاع التاني بتاع التاني. ماشي؟ وهجين دوت ممكن تجيب دي وتكتب ان اللوب بيبقوا قريبين عن بعض ك 90 ديجري نقدر نوصل فيها 40 ديجري ايمج. ده بنسميه ريفر ايه؟ ريفر ايمج. يبقى ان جنرال في اي ايمج رياكت ستراكشر عندي حاجتين مهمين او عندي يعني حاجه مهمه جدا اللي هي بنسميها الاي كيو امبالانس. الاي كيو امبالانس دوت معناه ايه؟ في الجين وفي الايه؟ في الفيز. وين فاينايت فاليو للجين او وين فاينايت فاليو للفيز على طول هتعمل فاينايت فاليو للايه؟ للايمج رياكشن. خلاص؟ وفي اللاب انا هقول اكستريم يعمل معاكم اكزامبل وتشوفوا فعلا تاثير الاثنين وازاي بيأثر على الايه؟ على الايمج. عشان تبقوا عارفين يعني 1 ديجري ايرور في الفيز ماشي ينزل لي على طول يمكن الايمج رياكشن بحوالي 30 25 دقيقة. شايفين اهو دي تمام؟
فالديزاين بتاع البلوكس ده ما يبقاش ايه، ما يبقاش حاجه ستاف سيمبل، يعني لازم واحد يخلي باله منها. طب دكتور، هو في الويفر اوميجا 1 واوميجا 2 الحاجات دي بتحدد على اساس ايه؟ الفريكونسيز اللي انا عمال كونفرت فيها. هنجيب نعمل حاجه اسمها فريكونسي تاني، نقعد كده في الاول ماشي نشوف الفريكونسيز دي هناك بالذات، نشوف لو انا حطيت ده هل في فلتر مثلا، يعني احد اكزامبل يقول لك لو بنتكلم على ده النهارده عشان اشتري من السوق فلتر كاستم يبقى ثمنه غالي، تمام؟ فيجي يشوف الستاندرد فلترز الموجوده. خلاص؟ ليه بنشوف الستاندرد فلترز؟ عشان عددهم بيبقى ايه؟ كتير فثمنهم ايه؟ ثمنهم رخيص. وعلى اساس يبتدي يقرر اللي هو الفريكونسي كام ولا اللي هو الفريكونسي كام وتصور. حاجات كتير قوي بنسميها سيستم ديزاينر بيقعد يعملها وعلى اساسها بيقرر الفريكونسيز بتاعت الايه؟ بتاعت الهاوس. اجين الستراكشر دوت زي ما انتم شايفين عامة الهيتروداين ستراكشرز مشكلتها انها ايه؟ انها كومبلكس. خلاص؟ ماشي؟ مشكلتها الكبيرة انها ايه؟ كومبلكس. واتفقنا الايمج ريجكت خلاص نعرف نشيله عن طريق ان احنا نحط ايه؟ الايمج فلتر ده نعرف نشيله عن طريق ان نحط ايه؟ الايمج ريجكت ايه؟ الايمج ريجكت ريسيفر. واهم حاجة فيه الاي كيو ايه؟ بس اي كيو بالانس. ماشي؟ وبالشيت هتعرضوا بقى نحل شوية مسائل كده عن كده. نتكلم بعد كده في حاجه بقى اسمها ايه؟ دايركت كونفرجن برضه انت ايه؟ اللي انت عارفينه صح؟ احنا بنقول كلام كتير؟ كلام معظمهم عارفينه ها؟ ناخد البلوكات دي ساين كوزاين تضرب بالظبط، هو كده ما دخلناش كان هو ليه عملنا هيلبرت اصلا ولا فهمنا القصه دي. يعني احنا عدينا على كل الحاجات دي ممكن في محاضره كده. المهم دلوقتي فهمت خلاص؟ الحاجة الثانية دلوقتي عندنا دايركت كونفرجن ريسيفر، دايركت كونفرجن ريسيفر احنا بنعمل ايه؟ بننزل في الدي سي مرة واحدة ماشي؟ بس انا قبل ما اجي انزل في الدي سي مرة واحدة لازم ان انا اعمل ايه؟ اضرب في الايه؟ في الاي او كيو عشان اطلع الاي او كيو ايه؟ الداتا بتاعتي، ده اللي بنسميه على طول دايركت كونفرجن ريسيفر. طيب حطينا الباند باس فلتر في الاول، هدفه ايه؟ سيلكت باند باند سelection صح؟ طيب انا محتاج احط ايمج ريكت، انا نزلت للصفر، في حاجه اسمها ايمج؟ مفيش حاجه اسمها ايمج خلاص؟ تمام؟ انا محتاج احط هنا اي فلتر؟ لا. طب نزلت للصفر، هل انا محتاج هنا باند باس فلتر؟ لا، لو باس فلتر سمبل لو باس فلتر هو ممكن ايه؟ ممكن احطه. يبقى ده الكونفرجن ريسيفر كده اهوت شكله ايه قدامكم؟ فيري سمبل مفيهوش حاجه. فيري سمبل مفيهوش ايه؟ مفيهوش حاجه خالص. تمام؟ طب معنى كده في ايمج؟ مفيش ايمج. الكومبلكسيتي بتاعته